كيف؟ هلا السلام عليكم الله يسلمك الله يسلمك السلام عليكم ارجع لك بث اخش لك بث اشلك شاركون لا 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 مع الراس بث كل شيء لا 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 بث السالفه بث عاطل بث كل شيء عاطل اليوم بث التاريخ راح يتسجل قائمه التاريخ. ايه يا ولد من الناس لايك شباب ميكيز فايتين بال 31000 لايك، فايتين بال 31000 لايك والله وصلنا 30000 والله العظيم. بس اقول لك شغله اقسم بالله بيجي 700 واحد مش عاملين لايك. والله يا اخوان بالله عليكم اللي ناس يعمل لايك اتذكر، مش تتذكر يعني جرب حط لايك مليح والله مليح اللايك وانت مش خسران شيء. عم جايب لك نكته بس لازم تفكر. يلا 4 بساس حلو لو 4 بساس بساس ما بساس. طب بساس. سمعت غلط 4 بساس حلو. الاول بقول للثاني خالي. حلو ايش 4 بساس الاول بقول للثاني خالي، والثاني بقول للثالث جدي، والثالث بقول للرابع عمي. الرابع شو بيقولوا له؟ ما بعرف شو اسمع لا ماذا لونها بتضحك والله اضحك عادي. حلوه والله حلوه والله حلوه والله حلوه اقسم بالله حلوه والله لونها بتضحك يعني شو فيها لو قلت مياو؟ يعني والله لونها بتضحك لازم تفكر. انت بتفكرش حبيبي هشام حبيبي يا هشام الله يسعدك ويسلمك حبيبي الله يعزك يا قلبي. شايف يا عبسي 31000 لايك و300 شو اسمه و300 زلم والله يسعد الدين الزلم يا اخوان قسما بالله انكم زلم وحياة عمره ولا عم بدك تطقوا على راسه ولا لا؟ طقوا اصبر يا ميكس اصبر والله لا طقه يا زلمه والله صار طقيق مبطل يخاف. يا حبيبي محسس راح للدكتور يشكي له كل ما ينام يحلم بحمار يلعب كرة قدم. قال له الدكتور لا تنام اليوم، قال له محسس لا اليوم نهائي. قال ينام بس ليش ينام ليش؟ يلعب نهائي مع الحمار. ايوه بشرف امك يا حماده مليح بشرف امك خذ الرابط من الميكس تبع 2022 ما قزم جد يا حماده يعني انت ضحكتك ضرر اصلا والله يلي ما له قديم. ترى اني بدي اعترف لكم اعتراف يا جماعه الخير اني بلعت سترايك مره مع ضحكه حماده. قول والله ليش يقولوا طقوا على راسه يا زلمه لازم طقوا على راسه. ترى مره بلعت كوبي رايت على ضحكه حماده يا جماعه. حط عليها الفيسبوك ابن الجواد حلو فكر انه استغفر الله العظيم يعني انه عندي بنت ففكروا انه فهمتوا فبتمنى انه من شركه فيسبوك يعني اذا سمعت الضحكه كمان لا تفعل اني كوبي رايت. كل احترامي لك والله العظيم. ما انا حاط عليها حقوق طبع نسب شيء خاص بيجي حقوق صح ماذا؟ صح مزبوط صح يا قلبي مزبوط صح. بدك صراحه عارف شو في الصح حماد اعطيني نكته جديده يا قلبي 2022 يا قلبي 2022 يلا هات. مرة 1 2 3 حلو فات على مطعم طلعوا 3 2 1 ليش؟ ليش عبسي؟ ترى بالعكس. لا ليش؟ اكلوا مقلوبة. اسمع شو بتضحك؟ اسمع شو بتضحك؟ شو بتضحك؟ مقلوبة يعني انقلبوا صار شو وكيف يعني ترى والله النكتة هسه ما بجوز ب 2007 ولا 2008 والله العظيم بالمدرسة. انا بحب هاي النكت اللي قدام. انت بتحبش النكت اللي قدام؟ انت بتحب اللي قدام. والله شو النكت اللي قدام. النكت اللي قدام وبحب النكت اللي قدام. بحب. وانا ليش مغلب حالي ليش ما عرضوا فيديوهات الساعة؟ لا اي فيديوهات هيك هسه بتنشب ايش؟ اي فيديوهات في جديد حصري. طب رد علي السالفه بدك اياه والنكته اللي بتيجي على بالك بتقولها. ايوه واذا بعرض فيديو عندي فيديو لعبسي اذا بعرضه قناصك مين؟ اسمع عندي فيديو لعبسي اذا بعرضه بجيب اكثر من الفيديو تبعي تاع الشارع اللي نزل والله هالشواربي يلا والله لا اعرفه مليح
والله لا تعرضه. والله لا عرضه. اذا زين سوار وقناص قمير. والله لا عرضه. نكته. اعطيني نكته. هاي بقول لك في مره واحد حلو. هو بعزز لميك سعدين. اوف شو اللوت هذا؟ صلى على النبي. اوف اوف ارجع في لوت تحت. اوف اضرب اوف. طب اثنين. شلون؟ زمزم اطلع من عندي يا عيني حتى تعرف ابوكم. شلالين توقعت يا الله ماركو. واحد جديد. نعم. مالك؟ خذت. شوفوا هنا تشريع على السير. والله ليش ذاك متراجع؟ سبع خالتك. لا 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 تسوي الحسن. طفى تليفونك؟ لما ساعتين وانا اقول اعطوني شحن ساعتين. ولا عمرك قلت هذا الشيء. ولا عمري قلت. ولا عمري قلت. ولا عمرك قلت. ولا عمري ولا حياتي قلت. ولا بحياتك ولا عمرك ولا بحياتك. شو رايك ميكس؟ شو؟ ضل ثمه شو؟ اي ضل ثمه يقول تعالوا بس تشبحات حق حمود الحداد. يبقوا شو؟ سبوا لعب الخرا. وين قغطون وينهم؟ طاش اليوم طاش. شباب ما دي طاش دي يروح ضرب مباراة برشلونة بلعوا من قادش. انا عارف شو تدفع مصاري تطلع تروح تحضر مباراة عشان ترقم. من قادش بينافس على الهبوط قاعد. قلت لكم انه يا زلمه نادي انت. تشيلسي العاد. ها؟ رايح خذوك رايح والله. نكدوا عليك اسبوع زمان. بعدين والله لعبت راجل لسه. بلشت اضايق واذا بضايق كثير بصير خام بس. لا كل شويه تضايق. لا جد بلشت اضايق. والله بتهم نص. بقول لك جد بلشت اضايق. لا تضايق. روح شغل ارجلتك واقعد نص بالبربش. تضحكش لا تضحك. روح من قبالي. روح ما نص ارجلتك روح. ديش بس اليوم. روح من قبالي. ديش. يا اخي روح من قبالي. دارنا. روح من قبالي بغرقك نفسي. دارنا ما قف ما بدي بس كون دار بطلع. حمودي بهدد والله. يقول لك قاعد لك هني جايك. صح خلاص اسالك بالله. خلاص خلاص والله لا اقول ادم الشهيد لا صحي اللي هو شهيد تبع شهيد. لا حسن علينا والله. انت العب لا شو بدك تلعب؟ ولا تلعب شيء دبر ساكت. انت جيمنج انت جيمنج ولا ستريمنج؟ انا انسان بدي اطلع جيمنج قال مين جايبك؟ اسمه فكهاني بس كبر ما ثاني. لا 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 تراني والله العظيم خايف على مستقبلي ورب الكعبه. هاي مستقبل بس اتجوز. شو؟ خايف بطل اجيب اولاد. ليش؟ نتنقزون اياه. رب الكعبه انا خايف والله العظيم. امالي والله خايف رب الكعبه. ولي الله انحرم من كلمه بابا. لا ليش تلحق كلمة بابا؟ صارت على السكاب. هذا شو من لا
ترى انت راح تتقلد خطيتي ها. مين؟ ليش؟ احنا اشتغلنا نسوي مين والله راح تتقلد تتقلد خطيتي؟ خطيتي. شو نسوي احنا؟ شعب سيف شو يقصدون؟ شباب ايش؟ بث انت. لا قبل يعني بالديسكو. اوه شو كل يوم الديسكو صاير؟ ديسكو؟ جبتوه بالديسكو. شو تسوي؟ نطلعها وبرقص. طب اسمع. ها تحل شير. حمود مشان الله يا حمود اقسم بالله لعبت يا حمود ورب الكعب يزمل انا تلقى أي، مسلم جاي. سناب ولا عند جنبي يعني جاي اشجعك. ولا يا ها. حمود اقسم بالله العظيم ورب الكعب تعبت ورب الكعب يزم نفسي العب تحدي نفسي العب كل شيء نفسي اسوي شيء. لا عيب شيء عيب شيء. شو تسحرت؟ هاي خلصت. ها شو تسحرت؟ سحرت من غدا اليوم. ها؟ سحرت من غدا اليوم. صحتنا عافيه. عقلبك شو طبخت حمود اليوم؟ شوينا. واقع. اوكي. الله يتصح وعافيه يا رب. عقلبك يا قلبي. مين الله عندك. مين اللي مين شو اللي اللي شو بدك؟ مين اللي يجي شوا؟ انا وسعد مين؟ بتعرف شو انت؟ بقول لك عقبال عندك عقبال ما تدفع لك 10 ليرات لحمه تجيب لك كيلو ونص لحمه شو 10 دولار؟ توديهن تتبلهن عند امك مثلا بليرتين تتبيله تشوي كلفك 12 ليره ادفع. رمضان كريم. اوه احمد بقول لك ولك جراند. شو فيها جراند؟ شو فيها جراند؟ دخيل الله صفت جراند سبب بذبح نص السيرفر. طقه بدي ادق هذا اللي